السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشرح في هذا الفيديو كيفاش تغيير الاسم الويفي وال mot de passe الويفي خاصة تاع الألياف البصرية. باش تعرفوا التفاصيل، قبل ما تفوت الفيديو ما تنسوناش بالاشتراك وخاصة تفعيل الجرس باش يوصلكم جديد. نبدأ على بركة الله. أولا نجو هنا خاوتي، نكتبوا مثال 192.168. هنا خاوتي نديرو 1، هنا كنا غالطين، من بعد نديرو entrée، من بعد نديرو admin admin كيما راكم تشوفوا في الفيديو، admin admin، من بعد نديرو تسجيل الدخول. دركا انا دخلنا الى الاعدادات نتاع الموديم نتاع الف البصريه. وكذلك اخوتي ملاحظه، الاعدادات تاع الموديم تختلف من موديم الى الموديم، ديرها في بالك. صح. ومن بعد نروحوا الى ال réseau هنا خاوتي، ال réseau، ومن بعد normalement نجيو هنايا، استنى، صح، نجيو هنايا في هذا المكان، ومن بعد نجيو لهذية، ومن بعد خاوتي هنايا نبدلو الاسم نتاع الويفي كذلك. السلام عليكم ورحمة الله. هنايا تبدل اسم الويفي، ومن بعد تقدر تبدل ال mot de passe. تجي هنا sécurité، sécurité خاوتي، وهنايا دير تبدل ال mot de passe نتاع الويفي نتاع الف البصرية بهذه الطريقة خاوتي. مهم عجبكم هذا الفيديو، ما تنسوناش بالاشتراك وخاصة تفعيل الجرس باش يكون جديد، والسلام.